التهاب المثانة البولية معروف في العموم باسمه البكتيري، التهاب المثانة البولية البكتيري، وده معناه انه في التهاب في المثانة البولية بسببه بكتيريا، وممكن تنتشر تروح الحالب والكلية وتعمل مشاكل أكبر. لكن في الأصل هو التهاب بكتيري موجود في المثانة اللي بتجمع البول. الأعراض ممكن تكون تبتدي مع السيدة بالذات، لأنها أغلب المصابين بها سيدات. هو يعني ألم ورغبة في التبول حتى لو المثانة مش مليانة، وفي حرقان في البول، وأحيانا تلاحظي دم أو صديد مع البول. السبب الرئيسي لحدوث هذه المشكلة هو بكتيريا اسمها إيكولاي عايشة في حوالين الشرج وفي القولون، وممكن تكون عدوى جنسية من حاجة اسمها كلاميديا. طيب نعمل إيه؟ ناكل إيه وما ناكلش إيه مع المشكلة دي؟ مبدئياً مع التهاب المثانة البولية البكتيري ممكن الدكتور يوصف لك مضادات حيوية، ده أول خطوة. لكن مش ده الحاجة الوحيدة المفروض تتعمل، ده احنا لازم كمان نعمل حاجات، يعني ناكل حاجات معينة ونمتنع عن حاجات معينة عشان نمنع تكرار المشكلة. أول حاجة ان احنا نشرب مية 8 ل 10 كوبايات في اليوم. دي هتعمل زي ما تكون بتغسل البكتيريا لبره علشان نخلص منها. تجنب المشروبات المحتوية على الكافيين زي القهوة والشاي والكولا، وكمان الكحوليات. لو بتشرب كحول امنعوا البهارات القوية زي التباسكو والفلفل الأحمر الحراق وكده. وجربوا حاجة اسمها كرانبيري أو بلوبيري جوس. الكرانبيري جوس بيساعد في مواد بتساعد على إنها تمنع البكتيريا إنها تلزق في المثانة، في الحائط الداخلي بتاع المثانة، فتخرجها بره بسهولة. كلوا فواكه وخضروات غنية بفيتامين سي زي البروكولي والطماطم والفراولة والخضروات الورقية الخضراء وهكذا. جربوا البروبيوتكس زي الزبادي، دي بتمنع نمو البكتيريا الضارة عن طريق انها بتساعد البكتيريا الكويسة انها تنمو. البكتيريا الكويسة للأسف بتموت من المضادات الحيوية، فلازم نعوضها باستعمال البروبيوتكس دي. نصايح جانبية: البسي ملابس قطنية، اغسلي من قدام لورا، وقبل وبعد الاتصال الحميم فضي المثانة البولية واشربي مية. ممنوع منعا باتا استعمال المضادات الحيوية بدون إشراف طبي. ليه المشكلة دي؟ ما ينفعش ناخد معاها مضادات حيوية إلا تحت إشراف طبي، لأن في نوع تاني من الالتهابات في المثانة اسمه interstitial cystitis، له نفس الأعراض بالظبط اللي زي البكتيريا دي، تبدو لكي نفس الحاجة، لكن السبب مش بكتيريا، وعليه السبب مش مضادات حيوية ان احنا نقدر نعالج بقى. فانتي لما تاخدي مضادات حيوية وما عندكيش البكتيريا دي، فانتي عمالة بتدمري الحقيقة في جهازك المناعي، وبتزودي مشكلة الالتهاب اللي في الجدار ده من غير ما تقدري تعرفي تحليها، وهتفضل معاكي شهور وسنين لو انتي مش عارفة الحل. نعمل ايه مع المشكلة دي؟ اهم حاجة ان احنا نعرف ايه السبب اللي بيعمل المشكلة دي، وعند اكتر المرضى بيه هما سيدات. السبب غالبا في حاجة بتاكليها. اهم حاجة بتاكليها بتعمل المشكلة دي هي القهوة والبهارات، فدول تخلصي منهم. غير كده هنعمل حاجة اسمها فود جورنال، يعني يبقى عندك زي مذكرة بتكتبي فيها الأكل اللي بتاكليه، وشوفي ايه اللي بيزود المشكلة عندك. وجربي انك تبقي بتاكلي حاجات اورجانيك، يعني مش محفوظة وما فيهاش سكريات صناعية ومكسبات طعم ورائحة وكده، أكل طبيعي من اللي بنشتريه أو نجيبه من الشجرة وناكله على طول. كلي ألياف كتير علشان لو عندك إمساك تعالجيه، لأن الإمساك بيزيد مشكلة التهاب المثانة البولية المزمن ده. للأسف عصير الكرانبيري مش بيساعد لو انت عندك الحالة التانية اللي هي interstitial cystitis دي. العلاجات اللي بنستعملها في البيت للبكتيريال cystitis أو الالتهاب البكتيري مش بتساعد مع الالتهاب المزمن ده. فأهم حاجة اللي بتنفع فعلا انك تفضلي تشربي مية كتير،
وإنك تعرفي إيه السبب من الأكل اللي بيتعبك أكتر وتمنعيه. ده النوع التاني من الالتهابات البكتيرية غير البكتيرية للمثانة. أتمنى لك كل التوفيق.